تعالوا نعمل مع بعض بسبوسة مرملة من دقيق السميد، مش البسبوسة الجاهزة. حلوة جدا ومكرملة زي بتاعة المحلات بالظبط. هقول لكم ايه التريكات وايه الحاجات اللي انتوا تاخدوا بالكم منها عشان تطلع معاكم طرية. هقول لكم ايه الغلطات اللي ممكن تخليها ناشفة معاكم، لان انا غلطت غلطة بسيطة كانت هتنشف اكتر معايا فخدت بالي. دلوقتي هنعمل اول حاجة الكراميل اللي احنا هنحطه على البسبوسة او دقيق السميد اللي معايا. اول حاجة هيبقى كوباية سكر، ربع كوباية مية. احنا هنستخدم في الوصفة كلها او على نص كيلو السميد كوباية مية كاملة. اول ربع كوباية هنحطهم على السكر في طاسة او حاجة ما بتلزقش، ونسيبها خالص ما نقلبهاش باي معلقة. هنحط معلقة عسل جلوكوز لو موجود عندنا، لو مش موجود هيبقى معلقة عسل نحل. وبرده مش هنيجي جنبه بالمعلقة ولا هنقلب، احنا هننزل معلقة العسل الجلوكوز وهنفضل نقلب كده الطاسة زي ما انتوا شايفين. يعني مش هنجيب معلقة ناحية الطاسة خالص لغاية ما لونه يتكرمل معايا. شايفين اللون؟ هو اللون ده اللي انا عايزاه، لون الكراميل اللي هو دهبي فاتح. ونخلي بالنا لون الكراميل بينه وبين الحرق ثواني. نحط معلقتين سمنة على طول او نص كوباية سمنة بلدي على الطاسة، برضو هنقلب زي ما انتوا شايفين كده. في الوقت ده ممكن نستخدم المعلقة او الاسباتيولا بتاعتنا ونقلب كل الخليط ده، هيبقى مكلكع معانا شوية. ما نقلقش، نفضل نقلب فيه زي ما انتوا شايفين كده. نحط كوبايه الا ربع بقى الميه بتاعتنا. احنا قلنا كوبايه كامله، هنستخدم الربع الاولاني في السكر، في كرمله السكر، وتلات ارباع كوبايه ميه هنحطها بعد السمنه على طول. هنفضل نقلب زي ما بقول لكم، هيكلكع معانا ما نقلقش خالص، هيفك كله تاني. نجهز بقى الصينيه اللي احنا هندخلها الفرن، هندهنها كويس جدا بالسمنه، ونشغل الفرن على درجه حراره 180 او 200. هنحط بقى في الطبق نص كيلو من السميد. عايزين نحط ربع كوبايه جوز هند، نقلل السميد ربع كوبايه ونحط ربع كوبايه جوز هند عليه. بس انا مش حاطه اي جوز هند او اي اضافات. الخليط بتاعنا وهو يعني سخن نحط ايدينا فيه تستحمليه، مش سخن بيغلي، احنا هنسيبه يهدى شوية وبعد كده نروح منزلينه على السميد على طول. هنقلب بقى تقليب مش عجن، يعني لغاية بس ما السميد يشرب السوائل. هنلاقيه تقل لوحده، ما نعجنش فيه خالص، هو بس تقليب من تحت لفوق كده، ونتأكد ان كل السميد شرب السوائل اللي معايا. وبعد كده ننزله في الصينية بتاعتنا ونبدأ نفرده كده بالاسباتيولا بتاعتنا او ايدينا، نحط فيها مية ونفرد بايدينا. يعني نخلي طبق فيه ميه جنبنا، نبل ايدينا ميه وندوس على الصينيه بايدينا نفردها لغايه ما نتاكد ان كلها متساويه. هنيجي بقى للشربات. الشربات بتاعنا بيبقى سخن والبسبوسه سخنه. يعني احنا دخلنا صينيه البسبوسه الفرن، بدانا نعمل الشربات اللي هو كوبايه سكر وكوبايه ميه. ما بيبقاش تقيل قوي وما بيبقاش خفيف قوي، وبتطلع الصينيه سخنه جدا، نحط عليها الشربات بيغلي. ده اللي بيخلي البسبوسه طريه معايا. غلطة بقى كنت هغلطها، اللي انا كنت هقلل درجة الحرارة واطول مدة البسبوسة في الفرن، كده تنشف معايا اكتر. يعني درجة حرارة 200 مناسبة جدا للبسبوسة، تطلع معايا طرية جدا وتحفة. هنحط بقى الشربات على البسبوسة على طول اول ما تطلع من الفرن، وهنفضل نسقي فيها لغاية ما تكتفي. يعني كل ما نسقي البسبوسة شربات وتشربه نسقيها تاني لغاية ما تبطل. زي ما احنا شايفين كده في طبقة شربات على الوش، يبقى كده هي خلاص اكتفت. شايفين شكلها تحفة ولونها مكرمل زي بسبوسة المحلات بالظبط. ونخلي بالنا ما تنشفش معانا في الفرن، زي ما بقول لكم ما نقللش درجة الحرارة قوي علشان ما تطولش وتنشف معايا. بسبوسة حكاية، جربوها على ضمانتي وهتبقى حلوة جدا لو مشيتوا على الخطوات صح. واهم حاجة الشربات سخن والبسبوسة سخنة، درجة الحرارة 200. نكرمل السكر هيدينا اللون الجميل ده. واهم حاجه نوع السمنه، سمنه بلدي بتبقى حلوه جدا طبعا في البسبوسه والكنافه. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك وشير عشان ناس كتير تستفاد، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.